المهم جيت هنايا للجرده، جبت الدراري لعبوا شوية هنايا. شفتوا الجرده راه كبيرة، كاينه تمايا ملعب ديال الكره لهيه، وتما كاين الالعاب. المهم جبتهم هنايا يلعبوا بالتخوتينات وداكشي، هو اصلا يلاه خداهم باقا ما تيتمشاش بهم مزيان. يلا اجي عندي، زيد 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 زيد. جمع رجليك، انت راك كتمشي بيهم، خاصك تلعب بيهم ماشي تمشي. يلا سير، زيد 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 زيد. فران سيري، يلا سيري ركبي فيهم. يلا يلا زيد زيد، يلا اجي زيد، دفعي برجلك. علاش ما تخافيش؟ طلعت خوتينات باش تلعب بيهم، وليت انا اللي هازاهم، ما عرفتش تلعب بيهم. ما عرفتش واش الوليدات اللي قدها، هي عندها 2 عام ونص، واش غتعرف تلعب بيهم ولا لا، الله ما عرفتش. نصحوني البنات واش ناخذ لهم حاجة اخرى ولا نخليهم بيها. Bravo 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 bravo، سير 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 سير، خاصك تجري بيهم. شوفوا هنايا جراده ياك كيعض. والو يلا سير يلا سير. هادي بقراش، هاي شتيها، هاي غتعضني. يلا سير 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 سير، نشوفوك واش كتعرف. دور 1 2 3. يلا يلا زيد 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 زيد. اوه ماشي مشكل ماشي مشكل، تقصحتي تقصحتي غير بشوي. غفران طلعي فوق منها. علاش؟ برافو سلطان، برافو غفران. اوه عينتك عينتك. مالك غفران؟ طلعي فوقها. ولا لا غفران، غفران كيحطوا رجلهم. شوفي شوف انور كنور، كنحطوا رجلنا هنا، كنحطوا رجلنا هنا وكنمشوا بحال هاد. يلا حطي رجلك تتيهر، نحط هنا نمشي فيها انا. انهرسها، شوفيها انهرسها، انا ثقيلة عليها. يلا اجي ركبي انتي، اجي غفران ركبي فيها عافاك، شريتها لك باش تلعبي بيها ماشي تلعبي بالربيع. غفران لعبي فيها عافاك. برافو شكرا. يلا ركبي فيها. غمضت عينيا. واو ولدي جاب لي اليازير. من الزيتي. عايشة ريحته زوينة، عايشة لا ريحته زوينة. هذا صالح زعما. هاك مزيان هذا. هادي راه بحال شنو تيقولوا ليها؟ عنان. هادي راه غارقة بحال ديال شي واد الحار. يلا نحطو هنايا فريميجات. انا ما تناكلش فرماج بزاف، هادشي علاش كنجيبو غير ما كنجيبش الكارطونه، شكون بحال الا كلا الفرماج ينوض ليه الحبوب. ايوا صافي هنايا كاينه، شوفوا جبتي لينا هنايا بسبوسه. هادي هاي هاد البسبوسه راه نعرف نصوب هاد المرة نشاركها معاكم، بينها ليهم تتبان باينة كتبان. عرفتي رطبه. لدرجة تقسمات لي قسم. في ماشي مشكل. غادي هي تقسم. اصلا رطبه. شفتو كي جات هانتوما واعرة، ماشي كي جات شاريها، ولكن انا غنصوبها وغتجي احسن من هكا حيت كنعرف ليها. صافي هنايا غنشوفو المسمن. ايوا كل نهار ونهارو، كل نهار ورزقو. هانتوما المسمن حطوه هنايا، كيعجبني نديرو فيها بحال هكا بهاد الطريقة. يعني الا كان مزيان هي يكون عامر فرomage داير بحال هكاك ومقاطع بالموس. اي بصح هذيك هي اللي هي الواعره، تكون واعرة. من كيكون الانسان فيه الجوع كيطيحوا ليه الافكار. الغيبة كيما طيب، الغيبة كيما طيبتيش. ايوا نحط الكرواسه هنا. كان عندي الشقة بزاف، هادشي علاش ما درت والو. وغفران حتى هي مريضه، سير عندها شوفها مريضه بزاف، هي السخانه والقشه راكم عارفين. سنينات هنايا كاينه الكرواسه، ايوا والمسمن. وهنايا شنو تقول لي؟ البسبوسه والفرماج. غنشوف دابا بلاتي نقلبوا على الماس. عرفتي تنشري الميسات، ها هما صافي لقيتو وتيتوضعوا. ايوا صافي دابا نحط في الطابله. ايوا غنحطو هنايا الكرواسه. هذه هي الطبيله ديالي صغيور على قدي انا وليداتي. ايوا هنايا كاين المسمن، ها نتوما. ايوا المسيوسه ولا ما عرفت شكون هي هذه، بسبوسه. ايوا الفريماجات كله خير في دارو، الحمد لله والشكر لله. كلشي على هاد الوريضه. ها انتم الوريضه. صافي الكبيسات نزيدهم ولا باراك؟ باراك حنا عاجبو البراد والك تسحر. غنشوف نوريهم. ها انتم البراد درت فيه السكر واتاي. غفران هنايا مسكينه عينيها طايحة مريضه، غنغطيها ما خنخليهاش تبان. بعدي مني هي طالع عليك الدم. صافي نحيد بارك عليه، بارك حيد. ايوا ندير الكوتي ديالنا. ايوا راه كنديرها بديت نسخن. كتبان عيان ومدقدق ومسهرس. نعيس. يلا فيقتكم. صافي شكون كيشد البراد بحال هكا؟ هكا كنشدو انا، ما يبقاش انا تتهرس. ايوا نديرو ليه بحال هكا. ما هذيك هي اللي كتبقى باردة في البراد. ايه هي اللي كتبقى باردة. يلا تسخولينا شوية، نجيب الكرسي واني معاك. شده بحال هكا حتى غفران مريضه باش نشد عليها، نحيد لها الحوايج مع الحرارة وداكشي. ايوا هانتوما على الدكة، كيقول لها الدكة. دكه صحراويه ولا مسكيويه؟ عرفتي هاد الوريدات عجبوني، خاصني نزيد فيهم. تكلم البنت. شبيتي غفران؟ كيلعبوا الكورة. ايوا نحطو هادي هنا. سلطان اجي تاكل كوتي. اجي شنو خاصك دي عندك تم. انا ولادي راه ما تيجلسوش معنا في الطبلة، كله فين كيمشي. شنو بغيتي؟ يلا هزها نديرها لك في الطبسيل. راه طبسيل، جيب طبسيل راه هوايا. كلشي عريان في الدار، كلشي حطها لي. اش باغي عاوتاني؟ مسمن. اشنو نتيا؟ واه انتي اللي عليك كلشي، انتي اللي مريريضه. مالك نتايا؟ يلا سير غبر عليا دروسك بشوي. سير غبر. ما قادرش تاكل هي. حيد هذيك وعطيها الطبسي. واو حطها لهيا هشيشه. هاي بنتي مريضه بزاف. ومريضه مسكينه. غفران مريضه الصاد. صوب لينا شي فرميجه هنايا في المسمن. هادي واخا كتعرف ليها انت، هادشي علاش عطيتك تصوبها كتسرعها. ديك التغوفيل هو اللي كدير لك دابا، كنغوفل عليك. مالك كتعرف ليها، عرفتي؟ شوف النعناع فين حطوا ليا في ال potager. الرجال ما كينفعوا في والو، اكيرونوا. شكون اللي بحال عندها بحال هاد الراجل كيرون؟ ترجع الدار كتشعل، نخليه فيها دقيقة تولي حالتها. وراه كندور في الدار، ما كندورش في الدار. نتوما ماشي كدوروا، نتوما راه كتركلوا في الدار. يعني كيدور في الدار. دار تبقى مجموعة خويا. خلاها بحال هكاك مجموعة. خليها مجموعة. درتي ليها بحال ديال برا. كنت كنمشي للمدرسة وكان واحد السيد تيبيع المسمن ياك، وكنا كنشربوا عنده كاس اتاي بدرهم ومسمنه كيدير لنا فيها العسل وكيقطعها بحال هكاك. سبحان الله، ذكريات مع المدرسة. انت عاقل على شي حاجة ولا والو؟ والطون والحرور، الله الله، ما بقاش كيتباع واقيلا. ما عرفت والله ما عرفت، خاصني نسول عليه. بغيتو واخا كيدير فيك شوية وكان مع داك الجوع كتولي تحس براسك راه ما عادش واكل فيه. هو راه الحار بزاف وشوية ديال الطون، واخا تصوبو سبحان الله ما كيجيش بحال ديال الزنقة. عرفت مالو؟ دابا الطون ديال ديك البواطه الكبير ماشي هو داك اللي فيه الصغار. صح. كيلو نتا ولا ما كيلوش؟ كيلو شي ما واقيلا ما عرفتوش. لا واش كيلو بصراحة ولا ما عمرك كليتي؟ كيلو. الا كنتي ما عمرك كليتي نوكلو ليك. والله نقلب عليه، نمشي عندك السيد اللي كان كيبيعو في المطار، باقا كنعقل عليه حنا مدرسه الوزاله، ولا ما عرفتش فين مشى. حاول عاوتاني في المطار. في كنا ساكنين تما حدا الوزانه، لا حدا مصطفى الفرملي هي التالية. واحد الدراري كيبيعوا الحوت تما. حداها عندهم الطون الحرور. تما كيبيع الطون. اش بالك نمشيو ناكلو هاد المرة؟ ناخدو من عنده الا كان باقي. عرفتي كيكون زوين، نرجع هذيك الذكريات ديال الطفولة. واخا ما كناش طفولة، راه كنا شوية كبار. دير الزيتون ودير بصح. صافي انا غنمشي. المهم شوفوا حنا جبدنا دابا في هذا الفيديو، نهار اللي غنمشي غنشارك معكم الا لقيتو نوريكم هاد الشيء اللي كنا كناكلو فاش كنا صغار. كانوا صحاباتي كيدوزوه مع الرايب. عرفتي الرايب ديال 2 دراهم، انا ما كانش يدوز ليا مع الرايب، تيجيني باسل داك الرايب. كانوا تيدوزوه، عرفتي كي كيجيهم. ايوا ناكلو دابا ال goûter وخليكم معايا.